كاليفياو Coupe d'Afrique 2017 في الغابون. J'espère que l'équipe nationale بهاد les nouveaux joueurs اللي استدعاهم نغيز يديروا un gros match و ياكومبليو la mission اللي هي يجيبوا un point باش يتكاليفيو الغابون، Coupe d'Afrique تاع الغابون 2017، ولا يحققوا الفوز في السيشل، parce que نعرفوا بلي سيشل عندهم فريق متواضع بزاف، ما عندهمش les joueurs باينين، عندهم فريق متواضع، و l'équipe nationale بهاد l'équipe يقدروا يحققوا الفوز، minimum un match nul باش يتكاليفياو la Coupe d'Afrique تاع الغابون 2017. Donc كان معكم وليد يوفيل، هذه la chaîne تاعي جديده، ما تنساوش تابونو فيها باش يلحق لكم جديد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.